يا صباح الخيرات، ما صباح ايه؟ الواحد متعود. يا مساء الخيرات والنعيم والروقان عليكم جميعا. ده مين ما شاء الله؟ الايه؟ شيرين كريم الاول، يعني هلو اول مره. اهلا شيرين، ربنا يوفقك يا رب. اهلا بيكم جميعا في هذا اللايف الجديد الرائع ان شاء الله. انا ناوي باذن الله ان يكون بدايه تسخين وتجهيز للسنه الجديده عشان تدخلها بانطلاق. عايز بروقان كده. المفروض تكونوا مجهزين ورقه وقلم، انا نسيت اقول لكم. اللي مش مجهز ورقه وقلم يجهز ورقه وقلم جري ويجي لي حالا. بسرعه بسرعه جدا، ورقه وقلم، عشان انا مش عايز اضيع اي دقيقه في هذا الفيديو باذن الرحمن، عشان تكونوا مستفيدين استفاده رائعه. طيب، حته بس صغيره عايز اقولها كده. يمكن في شباب كتير باعتين لي، احنا حاليا بنجهز عشان دوره مدمن نجاح، فشباب كتير باعتين وعايزين نحضر ومدمن نجاح، واحنا مثلا من دول تانية مثلا زي فلسطين، ربنا يا رب يعني كل الدول اللي عندهم مشاكل او حروب او كده، ربنا يا رب ينصرهم ويعيشهم في امان ويدوقهم طعم الامان. فانا قررت، يعني حتى كمان بعض الناس اللي في الدول اللي ما اتعملش فيها مدمن نجاح زي الدول البعيده، استراليا، كندا، الكلام ده، فانا قررت اعمل فيديو سريع مدته ساعه ان شاء الله، اللايف ده، علشان انا بحب دايما افيد، فهتستفيد يعني هتستفيد. فاستعد، يعني جهز ورقه وقلم زي ما اتفقنا. هنعمل بعض التيبس اند تريكس، وهنتكلم النهارده في اللايف عن ايه الحاجات اللي بتخلي الناس تقع، ما تخليهمش يكملوا في اهدافهم وفي اللي هم عايزين يحققوه في حياتهم، وايه اللي لو انت عملته تنطلق، مع بعض المعلومات المهمة اللي بجد لو طبقتها هتفرق في حياتك جدا جدا جدا. انا بس مش شايف الرسائل اللي بتكتبوها. في مجال يتم حفظ البث ان شاء الله من فلسطين وجاي الاردن. اهلا بكل اهل الاردن، ان شاء الله هيكون المدمن نجاح في الاردن، وبعديه هيكون في لندن باذن الله. فعاوزكم يلا تجهزوا ورقه وقلم واكتب بهدوء معايا كده. لا الصوت واضح؟ سريعا كده قولوا لي الصوت، لو واضح. زمان كنت اقول واحد واحد واحد، لو واضح اكتب واحد بسرعه. انا هكمل كلامي، ولو الصوت واضح اكتب واحد. المهم، لو مش واضح اكتبه اتنين. هات ورقه وقلم واسال نفسك السؤال ده: ايه الاهداف اللي انت حطيتها السنه اللي فاتت والسنه اللي قبلها، وكنت ناوي بجد تحققها، وكنت فعلا عاقد العزم وعمال تكتب بحماس؟ وعارفين بقى حماس بقى، واللي ورقه وقلم واللي ماسك الوان ويخطط ويجدول، الطريقه اللي احنا عارفينها دي. ايه الحاجات اللي كنت كاتبها وناوي تحققها ولم تستطيع في 2018 انك تحققها، او في 2017 لم تستطع انك تحققها؟ بسرعه اكتب يلا، خد وقتك كده. 5 دقائق اكتب وانا عمال اكمل كلامي. هقول قصة على ما تكتب اللي في دماغك ده. في قصة لشاب، انا بس عشان ما انساش اسمه كاتب اسمه جوزيف سكولينج. والقصة دي بتحكي عن شاب كان معجب ببطل من ابطال السباحة في الاولمبياد. البطل ده اسمه مايكل فيليبس. مايكل فيليبس، يمكن هحاول مش موجودة هنا، مش مشكلة. مايكل فيليبس كان بيطلع دايما الأول في أولمبياد السباحة. كل ما يدخل مسابقات العالم يطلع الأول، لدرجة أنه حاصل تقريبا على 28 ميدالية ذهبية. بس المفروض أن سمعت أن التحديث بتاع السناب ممكن أضيف منه صور، بس شكلها مش ظاهرة عندي. فأنا هحط الصور اللي عايز أوريها لكم في الإعادة إن شاء الله لما تنزل على اليوتيوب. أنا هنزل الفايل ده على اليوتيوب بإذن الله، ويعني هتستفيد منه لما تشوف الصور، عشان تبقى كمان حاضر معايا وحاسس وشايف ايه اللي بيتم. اللي داخل جديد ورقة وقلم واكتب ايه الاهداف اللي انت 2018 او 2017 والسنين اللي فاتت كنت كاتبها وناوي بجد ومتحمس تحققها وما حققتهاش. اكتب الاهداف دي، عشان بعد القصة هتكلم في حاجات مهمة ان شاء الله. فاللي حاصل بقى ان مايكل فيليبس حاصل على 28 ميدالية ذهبية. فاهم يعني ايه؟ يا شباب هاتولي موبايلي التاني بسرعة، هتلاقيه على المكتب. حاصل على 28 ميدالية ذهبية. ف دايما يفوز دايما يفوز. ففي شاب من سنغافورة، شاب صغير، كان حلمه ان هو يقابل مايكل ده ويتصور معاه. وركز معايا، حلمه
كان حاطط هدف في حياته ان انا اقابله اتصور معاه، وكان شايفه بالنسبة له نجم كبير عالمي في الحياة. راح وتصور معاه صورة، الصورة دي كانت 2006. الصورة دي كانت 2006. انا هوريكم الصورة هنا على الموبايل لغاية لما ننزل في التعديل في المونتاج تبقى نازلة ان شاء الله. بصوا يا شباب، دي صورة مايكل متصور ومعاه ال 28 ميدالية ذهبية. خلاص، اللي حصل بقى ان جوزيف كان نفسه يقابله، فسافر 2008، انا اسف مش 2006، 2008، وراح اتصور معاه الصورة دي وهو لسه صغير. 2008 كان حلمه ياخد معاه اللقطة دي. اللي حصل ان 2016 الصورة دي اتاخدت. جوزيف كان في المسابقة اللي كان فيها مايكل، وجوزيف فاز عليه وخد الميدالية الذهبية. الشاب اللي كان صغير، يعني جوزيف الآن عنده 23 سنة ومايكل 33 سنة، وفاز عليه وأخذ الميدالية الذهبية، وكانت يعني قصة قلب العالم. والمفاجأة إن أول مرة سنغافورة تاخد الميدالية الذهبية في السباحة في الأولمبياد كانت بسبب هذا الطفل اللي حط، أو كان يعني مراهق ساعتها بقى، اللي حط حلم حقيقي بجد قدامه، وقعد يبذل الجهد وشايف الصورة في ذهنه، وأي معرقل في حياته كسره، أي كلام كسره. هقول بعض الحاجات، النقاط المهمة اللي بإذن الله لو أنت عملتها تقدر تحقق أحلامك بقوة كده. فاللي حصل بقى أنه هو حقق الأهداف دي، ووصل في 2016 أنه بقى بطل العالم وهو معلق الميدالية الذهبية. وبعد ما كان حلمه يقابل بطل العالم ده، بقى منافس ليه وغلبه وتغلب عليه. تعالوا نبص بقى احنا في عالمنا العربي بنعمل ايه، وايه اللي بيخلينا ما نحققش اهدافنا. خلاص، ايه اللي بيخلينا ما نحققش اهدافنا، وايه اللي بيخلينا ما نوصلش للي احنا عايزينه. اول حاجة انا شايفها من وجهة نظري، ودي اكتبها كده بالقلم، رقم 1 هنتكلم فيه النهاردة: كون اكبر من حلمك. مهم جدا وانت بتحط الهدف اللي عايز تعمله تبقى انت واعي ان انت اكبر منه. الخطأ اللي بيقع فيه الشباب ان هو بيحط الحلم وهو متصور ان الحلم ده اللي هيعملني، الحلم ده اللي هيصنعني، انا نفسي في كذا، عايز احقق كذا، عايز اوصل لكذا. فكونك في وعيك شايف ان الحلم ده اللي هيعملك، صدقني معناها ان انت اقل منه، لأنه عايزه يعملني فأنا أقل وهو أعلى، بحلم بيه، شايفه هو اللي هيعملني، هو اللي هيحقق لي قيمتي، هو اللي هيخليني قدام الناس كذا، أيا كان بقى أنت شايفها إزاي. فلأنك شايفه أعلى منك مش هتوصل له. لازم تبقى شايف إن أنت أعلى من الحلم، وطبيعي أوصل له وعادي، وطالما في بشري قدامي وصل للحلم ده معناها أنا قده وأنا هعرف أعمله، وده الطبيعي. ركز في المثال المهم قوي الحياتي اللي أنا هقوله دلوقتي. كل الأهداف اللي أنت في العمق شايفها عادي هي اللي بتعرف تعملها، وهي اللي بتعرف تحققها. وكل الأهداف اللي أنت شايف أنا نفسي بقى، عايزها بقى، عايز أوصل لها بقى، معناها هي اللي هتعملني، هي اللي ما حققتهاش. يبقى أول قاعدة: كون أكبر من أي حلم أنت عايز تحققه، وكون أعلى منه، بحيث أبقى عارف طبيعي أنا واعي أن أنا أقدر أعمل كذا وأعمل كذا وأعمل كذا. خلاص؟ رقم 2 بقى، ودي مهمة قوي وأنا بعتبرها قرصة ودن للشباب العربي. اعرف يعني إيه كلمة حلم، يعني إيه كلمة حاجة أنا عايز أحققها. ركز معايا في اللي هقوله. نكتة قلتها كذا مرة وهفكركم بيها اللي ما شافهاش أو اللي ما سمعهاش مني قبل كده. مذيع بيسأل أحد الشباب بيقول له: إيه هي أحلامك وطموحاتك في السنة الجديدة؟ أما قال له: أحلامي وطموحاتي إن أنا يبقى عندي شغل رائع، وعندي مرتب جميل، وعندي بيت، وأتجوز، ويبقى عندي أسرة رائعة. وقاعد يتكلم في الأحلام دي. فالمذيع قام قايل له: أنا بسألك عن أحلامك
مش عن حقوقك. هعيد تاني، أنا بسألك عن أحلامك، مش بسألك عن حقوقك. فمعظم الشباب للأسف، بص بقى في اللي انت كتبته في الورقة، الأهداف اللي انت كنت عايز تحطها وتحققها الفترة اللي فاتت، شوف منها ايه هي الأحلام بجد، وايه هي اللي يعتبر أو يسمى حق من حقوقي. حق من حقوقي ان انا اتجوز، حق من حقوقي ان انا يبقى عندي فلوس، حق من حقوقي ان انا يبقى عندي بيت، حق من حقوقي ان يبقى عندي وظيفة وعندي عمل وعايش في امان. كل دي حقوق. لو انت مخليها اهداف ستعاني في حياتك وانت مش واخد بالك. هعيد تاني، لو انت مخليها اهداف ستعاني في حياتك وانت مش واخد بالك. شوفوا انا جبت دي النقطة دي رقم 2، تعالوا بقى نرجع لرقم 1 تاني. يبقى يعني ايه انا اكبر من حلمي؟ يعني مهم يبقى الحلم بتاعي قوي جدا جدا، وفي يعني انا بعتبره من اهم الشروط يكون في نفع لاكبر عدد من الناس. ويمكن اتكلمت فيها بالتفصيل في كذا محاضرة او كذا لايف قبل كده او كذا فيديو حتى. تبقى عامل ان انت الحلم ده فيه نفع للناس. يعني مثلا شفتوا جوزيف عمل ايه؟ جوزيف كان شايف ان الحلم بتاعه، رغم ان قد يرى بعض الناس بسيط، ولكن انا حلمي ان دولتي تاخد جايزة اولمبية في الاولمبياد واخد الميدالية الذهبية، ويبقى بلدي حملت هذا الشرف، والعالم كله او دولتي كل الشعب فيها يكون فرحان وسعيد، وبقى قدمت حاجة في الارض. حلو كده. وانا من وجهة نظري شايف، رغم ان انا ما قابلتوش، ولكن انا عندي يمكن سنس كده للمبدعين المتفوقين في الحياة، دايما بيبقى الشخص شايف ان انا عايز احقق حاجة كبيرة قوي عشان ألهم غيري من الشباب واخليهم عارفين ان انت من حقك وتعرف تنطلق وتبقى سعيد منطلق في حياتك بمنتهى السهولة. تبقى واعي ان انا عملت كده فانت ينفع تعملها انت كمان وتبقى منطلق. خلاص؟ طيب النقطة المهمة بقى، انا خلاص بقيت واعي ان انا اكبر من حلمي. هقول هنا قاعدة خطيرة يمكن ناس كتير مش عارفين يفرقوا فيها ما بين الرسالة والهدف. فكر كده بهدوء. ياما اللي بيتكلموا عن الاهداف بيقولوا لابد ان يكون هناك رسالة، ولا بد ان تكون هناك اهداف تخدم هذه الرسالة. فكر كده بالراحة وقول لي ايه الفرق ما بين الرسالة والهدف. انا عندي رسالة، ايه الرسالة؟ وايه الهدف اللي انا بيه هحقق هذه الرسالة؟ ببساطة، واكتبها قاعدة قدامك في الورقة، الرسالة هي الحاجة اللي انت هتعطيها للآخرين في الأرض. دي رسالتك. أنا عايش بعمل كذا. أنا مثلا رسالتي في الحياة إرشاد الناس للوصول لأقصى درجات السعادة والنجاح والاستمتاع في الحياة. دي رسالتي. أنا عايش ده اللي بأعطيه. طب إيه الأهداف؟ الأهداف هو اللي أنا هاخده نظير العطاء بتاعي في الرسالة. فيبقى الهدف هو الشيء اللي انت هتحصل عليه نظير هذا العطاء، وبعديه هيساعدك في تزويد الرسالة. بمعنى أنا رسالتي إرشاد الناس للسعادة والنجاح في الحياة، فمن أهدافي أن أكون، زمان كنت حاططها رقم 1 في علم النفس في العالم العربي، بعد كده كبرتها رقم 1 في علم النفس في العالم. فدي أهداف، إن أنا يبقى عندي أكبر أكاديمية في الشرق الأوسط فيها عدد شباب بيستفيدوا، إن أنا يبقى كذا. كل ده عمال أحققه كأهداف بتخدم الرسالة. بفيد الأرض واستفيد، فأستفيد فأعمل حاجات أكتر، فأصرف أكتر، فأشتغل أكتر، فأبدأ أعمل نفع أكتر. يعني أنا مثلا زمان كنت مستحيل إن أنا ممكن أسافر دولة عشان أعمل محاضرة مجانية ويحضرها عدد كبير، لأن كنت في التوقيت ده لسه الواحد مركز ومشغول ومش هيعرف يعمل كده، لأن ما هوش معروف. الحكومات مش عارفاه، او الوزارات مش عارفاه، الشركات الكبيرة مش عارفاه. فمين اللي هيتحمل تكلفة مثلا مساحة كبيرة لمكان او قاعة او الكلام ده؟ فكان الواحد عشان يفيد حد كان بيعمل محاضرة مجانية 2000 3000. لما الواحد بدأ يحقق الهدف بتاعه انه يكون معروف ويكون مشهور والناس كلها عارفاه، بتليفون لجهات معينة أو شركة معينة عايزين نعمل محاضرة مجانية تفيد الناس، بنلاقي سبونسر دخل يشيل كذا، مثلا شركة مواصلات هنعمل كذا، وزارة كذا هنرعى كذا. ما هو أنا ما كنتش هحقق ده، وده يعتبر رسالة كبيرة بفيد بيها البشر، إلا لما كنت حققت هدف من أهدافي إن أكون معروف ومميز.
حلو كده؟ يبقى في الترتيب بقى وانت بتحط الخطة لأهدافك اللي جاية ولحياتك اللي جاية، اقعد شوف ايه الرسالة الكبيرة اللي الناس هيستفيدوا منها. وخلي بالك الرسالة الكبيرة بتيجي بعد تحقيق رسائل صغيرة. يعني ابدأ الأول شوف أسرتك محتاجة تستفيد ايه، ويبدأ طور نفسك اعمله. محتاجة مجتمعك ممكن يكون ناقصه ايه، ويبدأ فكر في بيزنس صغير اعمله، يبقى انا هفيد الناس بنفع وبالتالي هستفيد. يعني اذكر مرة احد الشباب كلمني قال لي انا كنت بروح مصالح حكومية كتير، فكان المكان بتاع تصوير الورق على بعد 6 دقايق مشي، وكان طابور وزحمة ومحدش، يعني مفيش مكان تاني غيره بيصور ورق. شوفوا مكان او شغلانة بسيطة اصور ورق. فأما فكر فكرة أنا اشتري مكنة تصوير وأكلم الحي في المنطقة، يعني أو أصحاب المكان أو الحكومة في المكان، وأجر منهم المكان، وبالتالي أعمل فيه مكنة تصوير أسهل على الناس. وفعلا عمل مكنة تصوير. خلي بالك مشروع بسيط جدا ومش هو اللي وقف عليه، وقام جايب واحد مديله مبلغ يشتغل على مكنة التصوير وبدأ يكسب. فجأة جاله فكرة تانية، طب ما أعمل مشروبات، أعمل حاجات يأكلوها خفيفة. بدأ يطور يطور يطور. بعد كده الموضوع كبر معاه وعمل سوبر ماركت كبير، وقعد يكبر لغاية ما بدأ يعمل حاجات مفيدة في المجتمع. بدأ يفكر ويكسب ويطور أكتر ويطور أكتر. يبقى خلي بالك بقى، لما أنت تكون حاطط أهداف كبيرة أوتوماتيك الفلوس أو النجاح أو الجواز أو البيت بيجي تلقائي. يعني هديك مثال بسيط. تخيل كده أنا قاعد بقول لك أنا مزنوق وعندي مشكلة، ويعني أنا مقرر إن أنا يبقى الدخل بتاعي 3000 في الشهر، 5000 في الشهر. عشان يبقى الهدف بتاعي 5000 في الشهر أو 3000 في الشهر أيا كانت العملة، أنت متخيل الوقت اللي أنت هتعديه هيبقى عامل إزاي؟ وعشان تبدأ تجمع المبلغ وتجمع الأرقام هياخد منك وقت قد إيه؟ طب تخيل بقى إن أنت قمت قايل أنا حاطط هدف إن يبقى دخلي الشهري 50,000 أو 100,000. فكر معايا بالراحة كده، يبقى دخلي الشهري 50,000 أو 100,000، وأنا هقعد أشتغل دلوقتي ومخمخ إيه الأفكار اللي تجيب لي الكلام ده. بس هبدأ الأول بالبسيط وهتطور وهتطور وهتطور. 3000 بالنسبة لك هيبقوا عاملين إزاي؟ والخمسة هيبقوا عاملين إزاي؟ واحد بيفكر وتفكيره إن عايز يبقى عندي 100,000 دخل شهري معايا، وبفكر فيه كهدف، كهدف أنا حاطه عشان أحقق بيه أشياء في الرسالة بتاعتي معايا، وأنا بعمله. طبعا حق من حقوقك إن يبقى عندك 3000 أو يبقى عندك 5000 اللي يكفيك، أو 10,000 أو 20 أو 30 على حسب عملة دولتك. فما ينفعش تخلي هدفك اللي يكفيك، لازم تخلي هدفك 5 أو 6 أو 10 أضعاف اللي يكفيك، بحيث تكون بتفكر هتعمل فيه إيه مفيد في البلد، هتعمل فيه إيه مشروع تاني ومشروع تالت وفكرة رابعة وفكرة خامسة. هنا هينقلنا النقطة رقم 3. خلي بالك، اسأل نفسك سؤال كده. لو أنت الهدف اللي أنت حققته، يعني شوف أنت كتبت الورقة الأهداف اللي أنت حققتها دي، لو أنت حققتها وجات لك كلها، هتفضل مكمل ومنطلق في الحياة، ولا كنت شايف ان يا سلام هبقى سعيد وهفضل قاعد بقى واقف؟ انا خلاص يا سلام لو جالي مبلغ كذا وبيتي بقى كذا وعندي أسرة كذا وعندي كذا، ده انا خلاص هبلطق بقى وهنطلق اتفسح في الحياة. اللي بيعمل كده عمره ما هيجيله الاشياء دي، لانك كده بتبعت اشارات لا واعية ان الاشياء دي لو جات لي انا هنام، وانت مش جاي في الارض تنام، الارض لعبة. وبالتالي انت اللي بتبعت اشارات توقف الموضوع وانت مش واخد بالك، الدنيا بتلخبط. فانا عايزك دلوقتي بقى، يمكن عشان كده بعض الناس يقولوا ايه، عارفين لما كنا بنتكلم في موضوع الحياد وانك تكون محايد مع الاهداف، فواحد بيقول طب لو انا تخيلت ان انا عادي وبالتالي بقيت عادي ومشاعري عادي مع الاهداف، طب انا هروح احققها ليه؟ ما انا خلاص بقى. طب انا هتجوز ليه؟ ما انا محايد بقى من غير زوج او من غير زوجة. طب انا هحقق فلوس ليه؟ ما انا خلاص عايش رايق. ما هي دي المشكلة. هو انت لازم تكون مزنوق ولازم تكون واقع في مشكلة عشان تكون بتجري وحاطط اللي يطلعك من المشكلة هو الهدف؟ يا راجل، عايز اللي يطلعك من المشكلة
هو الهدف؟ لا، لازم يكون الهدف كبير، شايفه بيحقق رسالة ضخمة، يقوم الحاجات الصغيرة تيجي. يعني مثلا واحد النهاردة عاوز يعمل نفع في الأرض كبير، وعايز يعمل حاجة مؤثرة جدا جدا جدا، ويكون معايا شريكة حياة بتساعدني في هذه الرسالة. انت أصلا كده مع الرسالة الكبيرة والأفكار اللي بتجيلك هتلاقي نفسك بتجذب أوتوماتيك شريك الحياة اللي معاك في التراك من غير ما تقعد تحارب ولا تبذل جهد. هتلاقي فرص جات لك وناس كلموك وحاجات ظهرت قدامك من نفس التراك بتاعك اللي يوصلك بسرعة، فتلاقي تك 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 بصورة رائعة، والدنيا بتقفز معاك أعلى مما تتخيل. حلو كده؟ يبقى تعالى نعيد بسرعة تاني. رقم 1، كون أكبر من الحلم بتاعك. اعرف ان انت اللي بتحققه، ولأنك أكبر منه هتعمله، مش هو اللي هيعملني. رقم 2 قلنا ايه؟ اكتبوا فكروني يلا. رقم 2 قلنا ايه؟ ها؟ مين اللي مركز معانا؟ رقم 2. شكلكم مش مركزين خالص. ها؟ رقم 2 فرق. ها؟ ما حدش كتب؟ ها؟ فرق. فرق. حدش كتب. فرق ما بين الحلم والحق. اعرف ان الحق هيجيلك كل ما الحلم كبر. يعني كأني بقول كده، من يضع أحلام كبيرة يستحق كل الوفرة واللي هو عايزه في الحياة. لكن انت قول لي كده، هتستحق الحقوق بتاعك تجيلك ازاي وانت اصلا قاعد عايز تاخد بس؟ هتستحق ازاي؟ يعني انا النهاردة مثلا لو انا مدير في شركة وانت عايز مرتبك يعلى، قول لي كده هرفع لك مرتبك ليه؟ عشان سواد عيونك يعني؟ عشان جمال شعرك يعني؟ عشان لبسك الشيك؟ عشان ابن فلان ولا بنت فلان؟ عشان ايه؟ بص في الشركات هتلاقي اللي بيقدم فاليو للشركة او اللي بيقدم قيمة عالية، فقصاد القيمة والحاجة الكبيرة اللي حصلت فيها نفع بياخد او بيستحق ترقية، وساعتها بيبقى محدش بيقف قدامه. يبقى انا مهم جدا اكون مركز في دي، شايف وواعي للفرق ما بين الحق والحلم. يلا رقم 3 ايه؟ رقم 3، مين اللي مركز معانا؟ مين اللي مركز معانا؟ رقم 3. شكلكم ولا مركزين ولا، لان ايوه مركزين اهو. الفرق ما بين الهدف والرسالة، ان انا الرسالة بأعطي والهدف انا باخد، واكون مركز في دي. رقم 4 بقى، ودي مهمة جدا جدا جدا، يعني انا عاملها تسريبة من دورة مدمن نجاح. شوفوا انا قلت لكم انا بعشق الافاده، هفيدك يعني هفيدك ان شاء الله، فاوعى تزعل اللي ما قدرش يحضر هيستفيد. الخيال معظم الناس بيستخدموه بطريقه بسيطه وسطحيه، فهقول لك تريك مهم قوي في الخيال، لانه من اعظم نعم الحياه اللي ربنا مديها لنا. ارجع كده للورقه بتاعتك اللي انت كتبتها، وكتبت فيها الاهداف، وكتبت فيها كل مره كنت عايز تعمل الهدف ده ايه اللي وقعك. ممكن تلاقي اللي وقعك صفات او عادات انت مكتسبها، حاجات بتعملها غلط، ادمانات معينة. فاكتب ايه اللي وقعك. يعني هدي مثال بسيط دلوقتي. واحد، ودي مهمة اكتبوها للناس اللي عندهم مشاكل مع السمنة او مع الاكل. واحد ناوي يعمل يعني نظام غذائي للصحة، اكل اكل صحي خلاص، فحاطط الهدف بتاعه ان انا هبدأ السنة الجديدة وهبدأ اكل اكل صحي. فايه اللي وقعك؟ يقول بصراحة انا اول ما قررت اكل اكل صحي وابدأ في النظام بتاعي، العزومات اشتغلت وفي اكلة معينة انا بحبها، يعني عزموني على المطعم ده، فقمت رايح معاهم وكسرت النظام. وكل ما ابدأ اعمل الموضوع ده اقوم واقع، لان الاكل ده بيعجبني، او المشروب ده بيعجبني، او الحاجه اللي ام سكر دي بتعجبني، ايا كان بقى. طب حلو، انت عارف انت بتعمل ايه؟ انت عمال تعمل تمرين عقلي وانت مش واخد بالك ان دي بتوقعني، ان الحاجه دي لما عزموني انا وقعت. فانت عمال تبرمج عقلك اللاواعي وانت مش واخد بالك ان دي اللي وقعتني، ودي
اللي لما عزموني وقعتني. الله عليك، انت كتبتها. يلا استخدم تمارين الخيال في انك تنسف ده بالخيال الاول. تغمض عينك وشوف نفسك بدأت النظام وعزموك، وشوف نفسك اقوى وهتعدي، وبدأت الشهوة تطلع بس انت عرفت تحجمها وفضلت قاعد معاهم، وشوف نفسك بتبص عليهم وهو بياكلوا عادي. انا لما اخد قرار بنفذه. انا قلت هاكل اكل صحي يبقى لازم اعمل قراري. انا قائد نفسي، انا سيد القرار بتاعي. شوف كده استخدمت توكيدات مع الخيال، وتشوف نفسك عديت الموقف ده، قمت رايح لموقف تاني، حد عزمك عزومة تانية اقوى منها، موقف تالت، وتعمل يعني ابتكر 19 موقف مختلف في خيالك. اعملها في قعدة، يعني ممكن تعمل 19 مرة واحدة في قعدة، اعملهم متفرقين في اليوم، اعتبرهم متفرقين على كذا يوم. المهم انا عايز عقلك يشوف الموقف ده وانت قوي فيه وبتعدي منه 19 مرة في 19 موقف مختلف. وتخيل أماكن مختلفة، مطاعم مختلفة، ناس مختلفين. يبقى أنت كده استخدمت الخيال لتسهيل الأهداف والنسف نقاط الضعف. بقيت بتستخدم الخيال في بناء نقاط قوة. حلو كده؟ بتستخدم الخيال في بناء نطاق قوة بصورة رائعة. في حد كاتب الأجر على قدر المشقة. خلوني بس أقول لكم معلومة على الحتة دي. الأجر على قدر المشقة دي معلومة ليست حقيقية، ومعلومة يعني ما حدش حتى عارف مين اللي مألفها. هي موجودة في الموروث، أحترم اللي قالها، ولكن ده كلام ليس صحيح، لأن إحنا مش مخلوقين للمشقة، وربنا لم يخلقنا لنشقى ولا نعمل حاجة بمشقة. فانتبهوا الله يخليكم، المصطلحات ليها طاقة وبالتالي تؤثر عليك. الأجر على قدر الجهد اللي بتبذله. الأجر على قدر ممكن يكون الجهد العقلي، المخمخة، التفكير، مش لازم المشقة والتعب، لا، على قدر الجهد. وأعلى أنواع الجهد الجهد العقلي الفكري. يعني بصوا في حياتكم كده هتلاقي كل اللي بيعرف يشتغل في الحياة هو، يلا حطوها من ضمن النقاط، أنا ما كنتش عامل حسابي عليها فحطوها يلا. كل اللي بيشتغل وبيكسب، ودي حتى في قوة كلمة تفكير، كل اللي بيشتغل وبيكسب في الحياة، أكتر الناس اللي بتكسب بصورة رائعة هو اللي استخدم عقله. يعني السناب شات اللي انتوا بتشوفوني عليه الآن شاب بيستخدم عقله، عمل جهد مش مشقة. ممكن يكون قاعد ومشغل موسيقى هادية ومستمتع وبيمخمخ ومتحمس مع أصحابه وبياكلوا أكل بيحبوه وبيحطوا البرنامج ويحطوا خطته، مستمتع. ده مش مشقة، ده يسر. استخدم عقله بجهد العقل، جهد الفكري، فعمل ابلكيشن افاد الناس. في شباب في العالم العربي عملوا اطلب دوت كوم وطلبات دوت كوم وسوق دوت كوم، افكار معايا. وبالتالي كل اللي هيستخدم فكره ويفيد البشر. شوف مثلا انت قاعد في البيت عايز تاكل، عمل لك ابلكيشن يفيد الناس فكسب فلوس، فيفيد ويكسب، ويبقى الهدف بتاعه ان يكون الابلكيشن بتاعي رقم 1 في العالم العربي، وبعد كده كبره. فانت اخدت الهدف وافدت اكبر عدد من الناس. فمفيش حاجه اسمها الاجر على قدر المشقه، الاجر على قدر اليسر، والاجر على قدر الجهاد بالفكر والعقل والقناعات. نرجع بقى لموضوعنا تاني. فعايزك دلوقتي، ودي حته مهمه جدا انا حتى بركز عليها، بعمق فيها اكتر في مدمن النجاح، فانا قايل لكم عشان تفكوا ان شاء الله، انت عارف كل المواقف ونقاط الضعف بتاعتك. اكتبها بقى دلوقتي، اكتبها في الورقة. ايه اللي وقعك ما خلاش الهدف ده يحصل؟ عادات، ظروف، خلاص هتلاقيهم في الغالب يا عادات يا ظروف، مش هيطلعوا عن حاجة تانية غير كده. عادات معينة انت بتعملها وظروف معينة انت اتحطيت فيها. حلو جدا. انت كنت زمان بقى بتستخدم الخيال ازاي؟ يلا انا غني، انا غني، انا سعيد، انا متجوز. ده تفكير بسيط. عايزك بقى تتعمق اكتر في الخيال. يلا شوف العادات او الحاجات اللي وقعتك او الشهوات، وامسكها واحدة واحدة وانسفها في خيالك الفترة الجاية.
والتاني والتالت، وقوم اعملها عملي. يعني بعد ما تعملها في العقل زي ما اتفقنا كذا مرة، ممكن تعملهم مرة واحدة، يعني في يوم كامل 19 زي ما اتفقنا، مهم يبقوا 19. ممكن 7 يمشي لو فيها مشاعر عالية، بس أنا بحبها 19 عشان تبقى أكدت عليها أكتر. وبعدين أعملها عملي، واعملها 7 مرات عملي. ركز معايا بقى، الحاجة اللي كانت بتوقعك عن تحقيق الهدف، لو عملتها 19 مرة في خيالك وبعدين قمت عملتها 7 مرات عمليا، يعني 7 مرات اتحطيت في عزومة وما كلتش معاهم، خلاص في الغالب مش هتقع تاني، وهتفضل مستمر للي بعده وللي بعده وللي بعده. حلو كده؟ وانا اديت مثال في الاكل عشان الناس اللي بيقعوا في الاكل كتير وحبايبنا اللي بيسمنوا يعني. طيب نرجع بقى للظروف. حلو جدا. شوف بقى الظروف دي واسأل نفسك الظرف اللي وقعني ايه وعكسه ايه. يعني انا مثلا ممكن يكون الظرف اللي وقعني ان انا بابا معرقل لي حياتي، او ماما او جوزي، او ايا كان ظروف البلد، الاقتصاد، ايا كان. خلاص في حد كاتب هنا الظروف الاقتصادية. حلو جدا. قوم كاتب بقى البلد اقتصادها كذا. انا عن نفسي اتحطيت في الموقف ده في يوم من الايام، ان في دولتي في مصر كان الدولار بيعلى والجنيه بيقع. خلاص فقعدت افكر بدماغي واشغل دماغي واركز معايا كويس جدا. انا عايز اكسب، طب ما انا ممكن اعمل بيزنس واكسب بعملة تانية غير عملة بلدي. وقعدت افكر وعملت شركة في امريكا وعملت شغل هناك وبقيت بكسب بالعملة الامريكية وانا عايش في بلدي. وياما شباب عملوا كده، ياما شباب عملوا كده. يعني اقول لكم على فكره رائعه جدا جدا، لسه شاب كان معايا في جلسه قريب طبقها وعملها ومبدعه، وروحوا جربوها وفيها افكار تانية اكتر. قعد مع نفسه وقال ظروف البلد والظروف الاقتصاديه. خلاص فقعد يفكر طب ازاي اعمل فكره، ما هو بستخدم خيالي اهو، اعمل فكره واشوف نفسي رغم ظروف البلد عرفت اكسب فلوس وعديتها. المهم ان انا ما اشوفش في خيالي انها معرقله خالص. انتبه، الخيال مشكلته ان انت بتبقى شايف انها معرقله، فانت عمال تبرمج بالخيال اهو. الصح ان انا اشوف في خيالي ان رغم ظروف البلد الاقتصاديه عديت، رغم فلان الفلاني اللي بيعرقلني هعرف اعدي وهو هيبقى راضي. واشوف بعمل ايه، وكله خده في مراحل بصوره رائعه بخيالك. فالشاب ده عمل ايه بقى؟ شاف نفسه بيحقق هدفه وبيعرف يكسب مكاسب حلوة جدا، فبدأت تجيله أفكار رائعة لما عاش في الحالة. عارفين عمل إيه؟ يلا ما هياش سر هقولها لكم، مع إن الحاجات دي يعني بالشيء الفلاني اوعى عشان هي مجانية تستقل بيها وما تطبقهاش. مهم تطبق. قام قايم هو في بلد فيها أماكن كتير رائعة وفيها أماكن سياحية وأماكن كبيرة، فدخل على مواقع الفيديو اللي هم بيبيعوا لقطات فيديو. خلاص وقام شايف ايه اكتر لقطات اللي موجودة بتتباع، وقام مصور في البلد بتاعته لقطات بكاميرا. خلاص الكواليتي بتاعها حلو، وبدأ يحطها على الموقع ده. لقطات محدش هيعرف يبقى ياخدها الا لما يجي للدولة. لقطات ممكن تستخدم في مواقع، في برامج، في دوكيومنتريز، في حاجات كده. لدرجه ان هو قام طالع، يعني حتى وراني لقطه قام طالع، هو كان في مصر. خلاص قام طالع مصور لقطه للسحاب وغروب الشمس مع الهرم، وايه مصورها بالموبايل، بس عملها زي تايم لابس كده، بحيث السحاب بسرعه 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 والشمس بتغرب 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 على الهرم، وقام بايعها. بيقول ان في خلال شهر 10 اشخاص اشتروها منه، وكل واحد دفع له $200، يعني $2000 في خلال شهر بلقطة عملها على الفيديو. اللي بيشغل عقله وبيستخدم النعمة اللي ربنا اداها له بينطلق في حياته. اللي بيقعد بقى يستخدم الخيال ضده وانا مش قادر وانا ما اعرفش، عمره ما هينجح وعمره ما هيعمل حاجة. يا شباب لو سمحتوا معايا. وبالتالي مهم جدا تركز بقى ان انا في خيال، لان الخيال هو اللي بيديك يعني الخصوبه في مذاكره مدمن النجاح في المكتبه دي بسرعه دي. فاللي بيحصل بقى ان خيالك بيديك خصوبه عشان تنطلق في الحياه وتبدا تطور نفسك وتبدا تبدع وتبدا يعني تشوف العقبات هينه بخيالك،
وتشوف نفسك عديتها وتشوف نفسك مستمتع وانت معديها بفكرة رائعة. هتلاقي الموضوع بقى رائع جدا. خليني اقول لكم كمان تسوية مهمة من مدمن نجاح للشباب اللي وصيتهم وقلت لهم حاضر مش هتعرفوا او هقولها لكم. ركز معايا كده. يمكن قلتها قبل كده قلتها وانا بتكلم على الستوريز الستوري، بس هقولها هنا عشان تكون منتبه ليها. يعيش معظم الناس حياة تسمى اليأس الهادئ. ايه هو اليأس الهادي ده؟ يبقى بيشتغل في اعمال ما بيحبهاش، وهو عمال يشتغل رغم انه ما بيحبوش، بس اهو شغال بيجيب لي فلوس، وعايز اوقف بس هروح فين؟ فقاعد شغال، وبيحصل على اجر اقل من تطلعاته ومتطلباته. دايما الاجر مزنوق، وبيجي اخر الشهر مجنط زي ما بيقولوا. خلاص كده. وناس كتير عايشين كده على فكرة. يستمرون في علاقات لا يستمتعون فيها او بها، بل يشعرون في العمق انها كانت ولا زالت خاطئة. علاقات مستمر فيها، هو في العمق حاسس انها كانت غلط او شايف انها غلط ولسه مستمر فيها، وبيعيش حياة لا تقدم لهم اي اشباع او متعة. خليني اقول لك بقى حتة مهمة قوي قوي. ايه اللي بيخلي الناس تعمل كده؟ قاعدة خطيرة جدا. خليني بس اطلعها، انا محطوطة فين في المذكرة. قاعدة خطيرة قوي قوي قوي، ما حدش واخد باله منها. ايه هي؟ مش عارف هي فين. المهم القاعدة دي، واكتبها في ورقة كده عشان ناس كتير مش منتبهين ليها، مش منتبهين ايه اللي بيعيشهم في الموضوع ده وايه اللي بيعيشهم في الحالة دي. إذا تصارع الاحتياج مع القيمة، الاحتياج بيكسب. هعيد تاني. إذا تصارع الاحتياج مع القيمة، الاحتياج بيكسب. يعني إيه الكلام ده؟ يعني أنا النهاردة، وانتبه كويس قوي، أنا النهاردة القيمة العليا إني أكسب كويس، دي قيمة. إن أنا أعيش مكرم، دي قيمة. إن أنا أعيش عزيز، دي قيمة. خلاص؟ طيب القيمة دي إن أنا أكل أكل صحي، دي قيمة. إن أنا أعمل حاجة مفيدة، أعمل حاجة تفيدني في حياتي، دي قيمة. يعني أعمل عمل يكون بيضيف لي في حياتي، دي قيمة. لو تصارع مع احتياج، الاحتياج يكسب ويضرب القيمة. فالناس اللي عايشين كده هم محتاجين للأمان، هم محتاجين لإشباع الشهوة. كم مرة تبقى عايز تبطل مثلا دخان لأن الهواء النقي له قيمة، ولكن الاحتياج الشديد للنيكوتين وللمادة اللي في السجاير يخليك تضرب القيمة. كم مرة تبقى عايز توقف علاقة، تنهي علاقة، ولكن احتياجك لقيمتك في المجتمع واحتياجك لشكلك قدام الناس خلاك تعيش في علاقة في الجحيم عشان ما يتقالش عليك مثلا اتطلقت او مطلق، مع ان كلها شايفها انها بايظة. كم مرة ان انت في قدامك، لو انت ركزت وشغلت عقلك يبقى قدامك فرص وقدامك يعني افكار تشتغل فيها وتعمل ابداع في حياتك وتشوف وظيفة اعلى وشغل اعلى، ولكن خوفك من الاستقرار المادي واحتياجك للفلوس واحتياجك للمادة، الاحتياج ضرب لك القيمة. هي دي الخطورة. هعيدها تاني. لما الاحتياج يجتمع مع القيمة، الاحتياج بيكسب ويضرب القيمة. كم مرة انت عايز تغض بصرك، عايز تعمل حاجات بالحلال، ولكن انت لانك عمال تتفرج على حاجات كتير اباحية وبتعلي الشهوة عندك، فانت خليت الشهوة عالية جدا، فبقيت محتاج تشبع الشهوة. اضرب كل القيم. طالما علتها قوي فبقت محتاجة تشبع، تضرب اي حاجة. يمكن عشان كده، ودي حتة خطيرة هقولها طالما ضربت مثال عن اللي بيعملوا اهداف للوزن المثالي، ودي ان شاء الله لما انزل باذن الله الكورس بتاع الوزن المثالي في الاكاديميه هتكلم فيها بالتفصيل ان شاء الله. فان هم بيعملوا انظمه غذائيه تخلي الجوع عالي قوي والاحتياج للاكل عالي قوي.
اول ما احتياج الاكل يبقى عالي هتضرب اي اكل صحي، هيضرب اي قيمه. هتلاقي نفسك، وركز كويس قوي وده بقى من الادمان، هتلاقي نفسك بقوه وانت رايح تاكل عقلك بيخليك تاكل اكتر اكل انت عارف انه يضرب الوزن، واكتر اكل انت عارف انه يدمر القيمه الغذائيه بتاعتك ويخلي شكلك مش متوازن لانك عملت احتياج. حلو كده. طبعا انا بديكم نظري، احنا في مدمن نجاح بنعمل بقى حاجات قويه وحاجات عمليه تنسف ده بالتفصيل، بس انا بفيدك اهو. طبق انت بقى طالما مش هتعرف تحضر، بس انا بتكلم انك ازاي تنسفه. ان انت تبدا تعمل حاجات، ركز على الاحتياجات واكتب ايه الحاجه اللي بتخلي الموضوع يبقى عالي جدا وفي احتياج عالي، وخد الطريق اللي ما يعليش الاحتياج، وابدا شوف وانت عارف كويس قوي ايه اللي بيعلي الاحتياج عندك، انسف الاحتياج ده. عشان كده بنتكلم كن محايد. كل ما الاحتياج اتنسف وعرفت تسيطر عليه كل ما تدرجت اعلى واعلى. حته مهمه جدا بقى، انا ليه سميته مدمن نجاح؟ عشان كده، عشان كذا حد سالني وما كانش او مش عارف يعني. انتبه، دي حته مهمه قوي. كله عارف موضوع الجذب وكله سمع عن الجذب. ايه رايك لو قلت لك ان الجذب بيشتغل بالادمان؟ الجذب بيشتغل ايه؟ بالادمان. يعني الشيء اللي انت مدمن عليه الجذب بيشتغل عليه اكتر. وهو ده اصلا سبب ان انا اعمل الكورس كده واطلعه بالمنظر ده، ان انا بخلي الشباب في اليومين دول يدمنوا الحاجات اللي تخلي الجذب كله يتحرك لتحقيق اهدافهم. هديك مثال واعرفها عشان وانت في الحياة بتتعامل في البيت. ان انت شوف نفسك مثلا انت مدمن يعني مدمن اكل غير صحي. انا مدمن مثلا مياه غازيه، انا مدمن دخان سجاير، انا مدمن افلام اباحيه، انا مدمن الحاجات المصنعه، اللحم المصنع المخلق ده اللي يودي في داهيه ده. خلاص. ومنظمه الصحه على فكره عالميه طلعت من حوالي سنه تقرير رسمي ان الهوت دوج واللانشونز والكلام دي كلها بيعمل سرطان وبتؤدي للسرطان. رسميا طلعت رسميا للحوم المصنعه دي. المهم، فاللي بيحصل بقى ان انت كل ما تدمنها اول ما هتيجي توقفها انت خلاص بقيت عارف انها مضره، عارف ان السجاير مضره، عارف ان انا اللي مدمن كسل، انا عارف ان الكسل مضر، ولكن لانك مدمنه هتلاقي اول ما تيجي تاخد قرار انك تعمل حاجة مفيدة الجذب بيشتغل بقوة عشان يكسلك. فتلاقي حاجات طلع في التلفزيون، اقعد اقعد اقعد، حاجات وانت النهاردة رايح تشتغل على الكمبيوتر بحماس، بس لانك مدمن كسل يقوم طلع لك فيديوهات وحاجة تشدك وفيديو ورا التاني مع مقالة، وتلاقي قعدت 4-5 ساعات وضيعت اللي كنت عايز تعمله. لاني مدمن اكل غير صحي، اول ما هبدا اخد نظام غذائي العزومات تطلع، اعلانات تيجي في التلفزيون، الجذب هيشتغل بقوه. ويمكن الناس اللي مش مؤمنين بالجذب انا باكد لهم موضوع الجذب، الموضوع ده بقول له اللي انت مدمنه اول ما هتيجي توقفه هتفاجئ ان الجذب اشتغل حواليك. عشان كده سميته مدمن نجاح. مدمن نجاح يعني ايه؟ بنتكلم في ادمانات كتير عملي، كل ما تدمنها بتحول الجذب كله لصالحك. يعني هدي مثال بسيط، لان بعض الناس فكروا ان هو عن الادمان او عن المخدرات او الكلام ده. لا، انت النهارده ممكن تكون مدمن كسل، انت النهارده ممكن تكون مدمن نوم، انت النهارده ممكن تكون مدمن تفكير عالي جديد مشوشك، فانت حتى مش عارف توقف افكارك معايا. فكل دي ادمانات، ازاي تحولها لادمان ايجابي بقى يعلي الجذب حواليك. خلاص. فانا مركز بقوه، واعرفها انت خدها حواليك كده، ان انا اي حاجه انا بعملها سلبي ابدا اتامل فيها ايه الادمان اللي انا بعمله وبعيشه، واكتبه في ورقه وابدا اشتغل ضده. يعني ايه اشتغل ضده؟ يعني ابدا انطلق واتعود في الحاجه اللي ضده لغايه ما الادمان ده يتكسر. يوم ما الادمان ده يتكسر الجذب اللي كان معرقلك هيقف. فهمت اقصد ايه؟ عشان كده، ودي حته ما حدش بيتكلم فيها للاسف، ما حدش واخد باله منها، ان الادمان بيشتغل، الجذب شغال مع الادمان. هديكم مثال حتى واعرفوه في قصص اللي مدمنين المخدرات. مدمن المخدرات لانه مدمن مخدرات ساعات بيحبسوه في اوضه ومقفول عليه وبالمنطق مستحيل يوصل له مخدرات،
ويدخلوا عليه لقوه عرف يجيب مخدرات. الجذب بيشتغل معاه، مع الادمان. اللي عنده ادمان الجذب بيشتغل معاه. فلو انا مدمن شيء سلبي الجذب هيشتغل ضدك في الايجابي، ولو انا مدمن شيء ايجابي الجذب هيشتغل في الايجابي ضد السلبي. فهمت اقصد ايه؟ شوف انت مثلا كده النهارده لو انت مدمن حاجه معينه، معظم الشباب مثلا مدمنين مواقع اباحيه، خلاص لو اهلك لو الدوله منعتها الجذب هيشتغل وهتلاقي الفرص طلعت لك وهتعرف توصل برضه، لان الجذب شغال مع الادمان. ودي نقطه قوه بعتمد عليها يمكن في الكورس، بنسفها بنسف الادمان السلبي وبعليها بقوه، فاعرفها انت عشان تستفيد وانطلق بيها في حياتك بقى. فاعرف وطلع تاني كده ايه اللي انت عايش فيه وعايش بصوره قويه وبتدمنه، وتامل بقى الفتره اللي فاتت في حياتك. انا كل ما كنت باخد قرار اعمل كذا بقى عشان الادمانات السلبيه اللي عندي. انا كنت كل ما بحاول اتحرك بقى عشان كذا. انا فهمت اللعبه، انا لازم انسف الادمان ده وانسفه بمنتهى القوه. خلاص. حته مهمه جدا بقى عايز يعني اقولها، انا مش عارف احنا معانا لسه كمان 11 و48. طيب معانا 10 دقايق. ركز معايا كويس قوي، انا عايز افيدكم اكبر قدر ممكن، فيا رب ان شاء الله تستفيدوا. ولما تستفيد انشر الفيديو ده لكل الناس بسرعه في بدايه السنه عشان يكون معين ليهم في حياتهم ان شاء الله. طالما مش ناوي تحت او مش قادر تحت مدمن نجاح هتستفيد، يعني هتستفيد. عايز بقى تستفيد اكتر، الكورس موجود معاك، انطلق. الجزء المهم قوي اللي بشوفه بقى على الناس ان هم بيحطوا خطط وبيكون متعلق جدا بيوم. انا عايز ابدا من اول السنه، ابدا من اول اسبوع، ابدا كذا. ليه تبقى عايز تبدا اول اسبوع وتقعد تعمل كده وفي الاخر تقع؟ بالعكس، انا عايزك بقى المره دي وانت بتعمل الخطه بتاعتك اعمل كده بالظبط. انا هعمل كذا وكذا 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 الفتره الجايه، وركز معايا. ولو وقعت هسيب نفسي واقع مده قد كده، 5 ايام، يومين، اسبوع، وبعد اسبوع هبدا تاني وهعمل كذا وكذا وكذا. ولو وقعت هسيب نفسي واقع وشوف انت عايز ترتاح مدة قد ايه، وهبدأ تالت. وحط، ركز معايا كده، حط 7 مراحل وقوع. 7 مراحل وقوع. لو وقعت هعمل كذا، طب لو وقعت هخفف واعمل كذا، طب لو وقعت هخفف واعمل كذا، المهم هعمل حاجة. انتبه كده معايا، انا حاطط 7 مراحل وانا بتحرك في اهدافي، وعايز احقق نفترض لستة من 7 نقاط، 7 حاجات هعملها. لو وقعت هبدأ بكذا واخليهم 6. لو وقعت طب هنزلهم اخليهم 5 وابدأ بعد 5 ايام او 4 ايام. لو وقعت هنزل كذا. المهم لو وقعت خالص هعمل ان شاء الله على الاقل كذا. يبقى انت عارف في عقلك وفي خيالك على الاقل لو انا وقعت 7 مرات، جيت اقوم وقعت، جيت اقوم وقعت، يبقى انا لازم اعمل دي. يوم ما تعملها قوم راجع 7 من تحت تاني، خلصها واعمل اللي بعدها، خلصها واعمل اللي بعدها، خلصها واعمل اللي بعدها. هتلاقي نفسك اتطورت، ولازم هتكون متطور وناجح في حياتك ان شاء الله. حلو كده؟ هيتحفظ والله البث حاضر. في ناس بيسألوا عن مدمن نجاح. مدمن نجاح بصوا استراليا لا مش هينفع، هيبقى مش دلوقتي حتى استراليا او بعض الدول الموجودة. انا لغاية النهاردة اللي متحدد في مدمن نجاح دبي، وبعديها الأردن يوم 19 و20 يناير الجاي إن شاء الله، ويوم 9 و10 أو 10 و11 مارس في لندن بإذن الله. ركز معايا جدا، ركز معايا بالله عليك. هتحط الخطة، هتنطلق فيها، تحط نقاط الوقوع، انت عارف ايه اللي كان بيوقعك، وحط خطة لو وقعت هعمل كذا، لو وقعت هعمل كذا. لأن معظم الناس بيعملوا ايه بقى؟ اللي عندهم إدمان للأفكار السلبية، انت كده بتنسف إدمان الأفكار السلبية. أول ما يقع أنا وقعت، أنا فاشل، أنا ببدأ وما بعرفش أتغير، أنا ما أعرفش إيه، ويستسلم للأفكار دي وتوقعه. لكن لما تحط خطط من كذا مرحلة وانت شايف 7 مراحل وقوع وبتقوم، صدقني هتنطلق فيها بمنتهى القوة. حاجة مهمة تانية، هو لازم تبدأ من أول يوم؟ لا. قول يا سيدي كل الناس هتبدأ من يوم 1، أنا هبدأ من يوم 10، أنا مميز. ويوم ما تقع خلي يوم البداية بتاعتك
يوم 17، يوم 20، يوم 13، اللي انت عايزه. واكتب في ورقة كده انا بدايتي يوم 13 كذا، واكتبها في ورقة. وقعت خلاص، قطع الورقة دي، خد الاربع 5 ايام بالنسبة لك راحة ومخمخة. ازاي؟ ايه اللي وقعك هتتغلب عليه في خيالك، وحط يوم 25 بدايتي يناير، يوم 1 فبراير، لغاية ما تقوم بادئ في حاجة وكاتب الرقم بتاعها وناجح فيها. بقت دي البداية، واحدة هتجيب واحدة هتجيب واحدة هتجيب واحدة، وهكذا. حلو كده؟ فبالله عليكم انطلق واستمتع بحياتك. اوعى تخلي شيء يعرقلك. افهم بقى النقاط اللي قلناها، اسمع الفيديو مرة واثنين وثلاثة، شيره كل اصحابك. يعني ما شاء الله عليكم في ناس كتير بيبقوا عندهم ناس متابعينهم في الصفحة، فالفايل ده انا شايفه مهم قوي، انشره عندهم، افد الناس. لانك حتة مهمة كمان انا بعملها دايما من فضل الله، كل ما بتفيد عدد اكبر يحقق اهدافه، الجذب بيشتغل عندك في الافادة. طبعا انا اللي عنده اسئلة عن مدمن نجاح، انا معلش مش هقدر اجاوب دلوقتي. انا كنت معانا 5 دقايق ممكن اقول لكم عليها، بس انا كان عايز اتاكد بس ان كله هيستفيد حتى اللي مش عارف يحضر. أه حاضر هشوف. تعال اربيل، لسه موضوع العراق وبعض الدول دي ان شاء الله معلش مش دلوقتي، هنظبطها. ركزوا معايا كده. مدمن نجاح، الميزه اللي فيه، يمكن انا كذا حد سالني وقال لي انا عايزك تحطه في الاكاديميه. هو انا يعني الاكاديميه هيتحط فيها كورسات كتير تقيله وفيها معلومات ينفع اقولها في الاكاديميه، بس انا بعمل ايه في مدمن نجاح بقى؟ لان الناس بيسمعوا كلام وبيتحفزوا وبيسخنوا وبيرجع وبعد كده يقوم مكسل. فانا بعمل خلال الكورس، يعني هو تقريبا 7 ايام كل يوم، يعني 14 ساعه على مدى يومين، كل فتره بخليهم يقوموا ويطبقوا، بحفر التدريب في عقله قبل ما يمشي. يعني بخليه هيتفرمط وهو قاعد. فهمت اقصد ايه؟ فهتتفرمط. فعشان كده حته انه ينزل في الاكاديميه، يعني لغايه النهارده مش عارف هنزله ولا مش هنزله، ولو هنزله هنزل الجزء النظري. لكن ان انا اخليك تتفرمط، يعني انا عامل بعض الحاجات يمكن مطور فيه في دبي المدرج الفتره الجايه، عامل فيه بعض التريكات اللي تخليك حتى لو جه الكسل هتعمل حاجه احنا متدربين عليها كذا مره، تقوم مفجره كل الطاقه اللي اتخزنت دي تاني، فتلاقي الكسل اتنسف بمنتهى القوه. فدي هعملها ازاي؟ لان هي معتمده على المجموع وعلى اللي بنعمله ساعه الدوره، بنتجنن معايا بنتجنن. فانا مش هعرف اعملها لك وانت قاعد معايا في الاكاديميه فيس تو فيس وفيديو، ومش هينفع. حتى لو اتسجلت كمان هي الحاله، يعني اللي حضر ماتشات كوره عارف كويس قوي انك تشوف الماتش في التلفزيون شيء، وتحضره بطاقه المجموعه في الملعب شيء تاني. اللي بيحضر حفلات مثلا غنائيه المطربين بيحبوهم، انك تسمع الاغنيه اللي انت حافظها في الاغنيه شيء، وتبقى حاضر لايف طاقه تانية. فهتتنقل ازاي؟ فهمت اقصد ايه؟ فيمكن لو عملته هنزله الجزء العملي بتاعه، او اقصد الجزء النظري اقصد، ويبقى العملي بقى ربنا يعينك. كل متابعينك اناث، لا انت اللي شايفهم كده بس، يمكن كل اللي بيكتبوا اناث. شلون لما يقدر يحضر المحاضرات؟ خلاص انت ما تقدر طبق اللي في ايديك. يعني انا عن نفسي في يوم من الايام كنت ما اقدرش احضر محاضرات، قعدت اطبق اللي في ايدي واتطور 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 لغايه ما قدرت احضر، بس خلاص. وخلي بالك كل ما كنت صادق وبتطبق كل ما عرفت تحضر اكتر واكتر ان شاء الله. محاضره المعلومه اما لك وعليك، في حد سال عنها اهو. محاضره المعلومه اما لك وعليك هي خلصت، وخلصت خالص تماما وجاهزه، بس الشباب اللي ماسكين السايت هم هنود، فلان هيضيفوا بس بعض الحاجات في الكودينج بتاع السايت، واخدين اجازه عشان الكريسماس، يمكن على يوم 2 يرجعوا ان شاء الله. اول ما يرجعوا هنضيفها وهعلن عنها باذن الله عشان تشوفها وتستفيد. محاضره المعلومه اما لك او عليك هتبقى على موقع الاكاديميه عماره-academy.com او عماره اكاديمي كلمه واحده .com. شوفها هناك يعني بعد يوم 3 ان شاء الله هتكون اكيد موجوده باذن الله لما الشباب ينزلوها. فهي مهمه جدا لتطبيق المعلومات تحويل الواقع، وهي برضو جزء انا مطلعه من مدمن نجاح. يعني هتستفيد. انا بحب دايما كده، يعني اللي هيحضر يستفيد واللي مش هيحضر يستفيد، بس طبعا دي بتبقى غير دي. بسم الله الرحمن الرحيم. لو اقدر اخد حاجة تانية سريعة قبل ما نختم عشان اقدر اسيف البث. مصر حاضر. مصر ان شاء الله مدمن نجاح هيكون فيها يمكن بعد شهر 5 أو 6، لسه مش عارف. المهم في النص التاني من السنة الجديدة هعمل فيها مدمن نجاح
امتى مش عارف، قد يكون في اولها قد يكون في اخرها، لسه بس من الجداول بتاعتي بحطها وهشوف هتبقى امتى، بس هو ان شاء الله هيكون في 2019 باذن الله. عادي طفلة عمرها 9 سنوات تحضر دوراتك. آه، التسع سنوات او 10 سنوات مهم يحضر، بس يكون معاه حد عشان يساعده معايا، عشان يبدا يفهمه ويساعده ويطبق معاه ويكون بيحفزه. يعني حاضر معايا حتى في مدمن النجاح، معظم اللي بيحضروا التينات مع بعض او اصدقاء يعني بيشجعوا بعض. وحتى انا عامل حركه يعني عارفين عشان اخليهم يطبقوا، يعني هيطبقوا بقسمهم مجموعات من الكورس يعني. ويمكن المجموعات دي بقعد في وسطهم وبنزل ونتكلم في بعض الحاجات اللي بنتناقش فيها في الحاجات العملي، وبخليهم ياخدوا ارقام بعض ويتعرفوا على بعض، 7 أو 6 ماكسيمم 7 اشخاص. المجموعه دي بقى بيطلعوا يتفقوا مع بعض هيطبقوا ايه الفتره الجايه، واحد ورا التاني ورا التالت، وكله بيشجع بعض وكله بيطبق ويحط نتائج وعمل كذا. اللي نسي حاجه هيلاقي صاحبه طبقها فهيفتكرها، فيبقوا كل المجموعات يعني بكون صداقات كده، كلهم اللي حضروا بيشجعوا بعض ويطبقوا بعض. يعني هتطبق في الدوره وهتبقى معاك المجموعه وهتطبق، فلو ما استفدتش تبقى انت اللي مكسل وانت اللي مش عايز بقى. هعمل لك ايه؟ اخنقك ولا امسك ايديك تطبق يعني؟ انا مش عارف اعمل ايه اكتر من كده. أراكم بألف خير. أنا هوقف البث دلوقتي، وأراكم بألف خير يا رب، وإن شاء الله سنة جديدة سعيدة. انتبه، السنة أو العام بيك بيكون جميل وبيك بيكون رائع. اوعى تستنى العام هو اللي يكون رائع، اوعى. بيك بيكون رائع. العام بيعدي على كل الناس، في ناس هتفشل في ناس هتنجح، اللي قرر هو اللي هينجح، واللي زي السنة اللي فاتت هيبقى زي السنة اللي فاتت، وهكذا وهكذا وهكذا. أراكم بألف خير.